الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عبد الله ورسوله، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العظيم. حضرة رئيس الاحتفال المحترم وأساتذة الأجلاء والضيوف المبجلين وزملائي في الدروس، في هذا العالم الفصيح الذي نعيش فيه ينشأ سؤال: لماذا خلق الله الخلق؟ ولماذا أرسل الأنبياء؟ ولماذا بعثت هذه الأمة المحمدية؟ وما مهمتها؟ هذا السؤال في غاية من الخطورة والجدية، يحتاج إلى جواب منا. فتعالوا نتعلم لأي وجه خلق الله الخلق، ولأي وجه أرسل الأنبياء، ولأي وجه بعثت هذه الأمة. أيها الإخوة الحضور، لو بعثت هذه الأمة لتكون أمة التجارة، فكانت هناك في العصر الذي بعث فيه خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم التجارة وتجارها ومراكزها وقوافلها غادية رابحة بين الشرق والغرب. ولو بعثت هذه الأمة للزراعة، فكان في العصر المتمدن فلاحون تدر أرضهم لبنا وعسلا. ولو بعثت هذه الأمة للصناعات والأعمال، فكانت البلاد المتحضرة معمورة بأصحاب الصنائع والفنون المختلفة. ولو بعثت هذه الأمة لتكسب رزقا واسعا، ولتعيش حياة رفاهية، ولتأكل طعاما شهيا، ولتلبس لباسا بهيا، ولتسكن قصرا شامخا معلم بالآفات والكماليات، فلم تكن تحتاج إلى هذه البعثة. لما؟ لأن الأمم الراقيات آنذاك كانت تفي من هذه الحاجيات وتأخذ قسطها الغافر من هذه الملذات. إذن لماذا بعثت هذه الأمة أيها الإخوة الأكارم؟ تعالوا نتساءل القرآن الكريم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، فماذا يجيبنا؟ ها هو القرآن الكريم ينادونا من بعيد وقريب قائلين: كنتم خير أمة أخرجت للناس، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال في موضع آخر: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها الإخوة الحضور، ها هو القرآن الكريم الذي يعرفنا حقيقة مكانتنا في هذه الأرض، وحقيقة دورنا في حياة البشر، وغاية مبعثنا ومهمة إخراجنا في هذا الكون. أخرجت هذه الأمة لتكون طليعة ربانية، لتكون عابدة شاهدة، لتكون داعية رائدة إلى الخير. ولقد حافظ المسلمون الأوائل والصحابة الغر الميامين على هذه المهمة الجليلة، وبذلوا كل نفيس وغال في سبيلها، وبروا بالعهد الذي عقدوه مع رب العزة والجلال. هاجروا وجاهدوا وحاربوا وصالحوا وقاتلوا وقتلوا، وعرفوا سر خلقهم أنهم مبعوثون ليكونوا حملة الإسلام وأئمة الحق والهداية. وبهذه المهمة أعلن الربعي بن عامر رضي الله عنه في بلاغ رستم غضبيا مجلجلا: إن الله متعتنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. ولكن يا أسفا، قد تولت هذه الأمة عن عوامل خيراتها وخيريتها، وتشاغلت بالدنيا فانية الأمم الجاهلية. أيها الإخوة الحضور، اسمعوا إلى نداء المشركين المعاصرين اليوم، هم ينادوننا من بعيد وقريب قائلين: نعم، نحن مشركون كافرون، لا نعمل رسالة ولا نستعد دينا سماويا، فلو كما أنكم تدعون خير أمة أخرجت للناس، فتعالوا أخرجونا من هذه الجهلة العمياء، وخلصونا من عبادة الأصنام والأهوال والرهبان، وأخرجونا من فوضى الحياة إلى
يخرجون من جور النظم السياسية لعدم الإسلام. هذه الدعوة الصارخة تناديكم، وهذه الإنسانية البائسة تستصرخكم، فهل من شاعر وهل من مجيب؟ والسلام عليكم والحمد لله رب العالمين. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.